نيك ألدز مدير عرض سماك داون بحدد رسميا أول مباراة في مهرجان رويال رامبل 2025 كيفن أوينز ضد كودي رودز على لقب اتحاد ال WWE، والمباراة راح تكون من نوع خاص، والمباراة راح تكون سلالم. قدوم سامي زين وظهوره في عرض سماك داون هذا الأسبوع، مع انه هو من عرض الرو بس عشان ينتقم من البلاد لاين واللي عملوه فيه. قبل ما نبلش تحليل عرض ال WWE سماك داون 27/12/2024، اضغط على اللايك واشترك في القناة لو كنت أول مرة بتشوفنا، واكتب لي آرائك عن العرض أو القناة أو الفيديو، ونبلش تحليل عرض سماك داون لهذا الأسبوع. افتتحنا عرض سماك داون لهذا الأسبوع بتحذير من قبل نيك ألدز اللي ظهر وطلب من كيفن أوينز انه يرجع لقب كودي رودز اللي سرقه، علشان لو ما رجعش اليوم انت يا كيفن أوينز راح تتحمل عواقب أفعالك. المباراة الأولى وكانت من نوع 6 وومن تاج تيم، جمعت بيانكا بيلير، نيومي وبيلي في مواجهة تيفاني ستراتون، نايا جاكس وكانديس ليري، اللي فازوا بالمباراة بالتثبيت كلا من بيانكا بيلير، نيومي وبيلي. المباراة بس علشان توضح لنا انه تيفاني حاسة انها موجودة بس اكمالة عدد، وانها مركونة على الرف وما إلها اي لازمة، بس ملزقة بالفريق تلزيق من بعد ما اجت كانديس وريلي، وكمان صارت متحدة مع نايا جاكس، ونايا جاكس حب كانديس وعمايلها وافكارها ومخططاتها، فبتمشي وراها، وحاسة تيفاني انها صارت مهمشة. وهاي كل الأسباب اللي راح تظل تورجينا محاولات فاشلة لصرف الحقيبة على نايا جاكس، واللي ما راح تقدر نهاية تصرفها عليها على ما أتوقع إلا لما بعد رويال رامبل. المباراة عادية فيش فيها إشي كثير، الأداء طبيعي وكان ضمن الرتم المعتاد. تقييمي لهاي المباراة هي 7/10. الكواليس منشوف سامي زين ظهر في عرض سماك داون ودخل على مكتب جنرال مانجر عرض سماك داون نيك ألدز، وبحكي له أنا عارف إني في عرض الرو لكن البلاد لاين في عرض سماك داون، وأنا بدي أي فرصة علشان أقرب منهم وأنتقم منهم على اللي عملوه فيه. بعد هيك كارميلو هيز بقاطع سامي زين وبدخل وبكون بده يعلن عن شيء، لكن سامي زين بتضايق وبطلب من نيك ألدس انه يحدد له مباراة معاه، ونيك ألدس بوافق على إقامة مباراة ما بين كارميلو هيز وسامي زين في عرض سماك داون الليلة. المباراة الثانية وكان نوعها فردي، جمعت برون ستورمان ضد أوستن ثيوري، اللي فاز بالمباراة بالتثبيت برون ستورمان. المباراة هاي هدفها بس بانه نضلنا نقوي بصورة برون ستورمان، وانه في كل ظهور راح يظهره لازم يبين من مظهر الوحش المتجسد، وانه هو اللي قوي، وانه اي منافس له ما راح يشكل عليه اي مشاكل، وانه اكيد راح يقدر يفوز عليه. المباراة زي ما شفناها كانت عادية جدا، ما فيها شيء يذكر. عارفين من البداية برون ستورمان بده يفوز، واكيد راح يخلوا الجابر اوستن ثيوري بعد ما انهزم راح يخلوا جريسون وولا يلعب ضده الاسبوع الجاي. تقييمي لهاي المباراة اللي اصلا كانت قصيرة هي 5/10. بيطلع لنا كيفن أوينز في سيارته كعادة بروموهاته الجديد اللي صارت، فكيفن أوينز بحكي أنا بطل ال WWE الحقيقي، وأنا عرفت إنه نيك ألدس طلب مني إعادة لقب النسر أو الإيجل، وبدي أكون في الحلبة مع نيك ألدس بس، ولا حد حتى من الأمن يجي، ولا أي حد غيرنا إحنا اثنين، مشان أقدر أحكي معه وأتكلم معه. بعد هيك بنروح على الحلبة بنشوف بيبر نيفن وهي بتقدم تشيلسي جرين، فبتدخل تشيلسي جرين وبتحكي إنه أنا جيت مشان أخاطب الجماهير اللي عملتها،
وحان الوقت لتحويل العلامة الزرقاء إلى المنزل الأخضر. وتشيلسي جرين بتحكي إنه أنا أصغر أطول بطلة للقب أمريكا وأكثر بطلة جاذبية للقب أمريكا، وبدي أحكي لميتشن إنه فرصة أو محاولة جيدة عشان على السريع ميتشن تدخل وتقاطعها وبتهاجم كلا من تشيلسي جرين وبيبر نيفن، لكن تشيلسي جرين بتهرب منها، وهذا دليل على انه هي لسه في الصراع وفي صورة الألقاب. وأتمنى أنه يكون في مباراة ما بين الثنتين على لقب الومن يونايتد ستيت تشامبيونشيب. هيك في الكواليس بظهر نيك ألدز لفريق الدي اي واي، وبحكي انه في اثنين عارفين مين اللي هاجموا الستريت بروفيتس الاسبوع قبل الماضي، وفريق بريت ديدلي بيحكوا انه اللي هاجموهم هم فريق ليجالذو ديل فانتاسما. بروح فريق ستريت بروفيتس وبهاجموا اللي جالذو ديل فانتاسما خلف الكواليس. بعدها نيك ألدز بوقف الهجوم ما بيناتهم وبحكي لهم اني انا حددت مباراة بيناتكم ما بين اللي جالذو ديل فانتاسما والستريت بروفيتس تاج تيم، وراح تكون الان يلا توجهوا على الحلبة. المباراة الثالثة واللي كان نوعها تاج تيم جمعت لوس جارذا ضد ذا ستريت بروفيتس اللي فازوا بالمباراة بالتثبيت ذا ستريت بروفيتس. انا عجبني انه الستريت بروفيتس صاروا جديين اكثر في لعبهم وبطلوا من الحركات الطفولية اللي بيعملوها، وانه صار مخهم راكز وصار بامكانهم مقنعين أكثر إنهم ينافسوا على الألقاب ويحملوا ألقاب التاج تيم. لكن زي ما احنا عارفين كل اللاتينو اللي موجودين في الدبليو دبليو اي بخلوهم عشان يقدموا أداء جميل جدا ومستوى مباريات قوية جدا. وأنا اللي عاجبني أكثر اللي اشتغلوا جوا المباراة لأنها كانت واحدة من أقوى مباريات العرض، وتقييمي لها هي 7/10. في المباراة الرابعة واللي كان نوعها فردي جمعت سامي زين ضد كارميلو هيز، وانتهت المباراة بدون فائز بسبب الهجوم من البلاد لاين على سامي زين. مستوى المباراة قوي والأداء كثير رائع وسريع، والسبوتات اللي بيعملها كارميلو هيز احترافية وحلوة، وكمان سامي زين قدر يأدي وينتج لنا مباراة كاملة وحلوة من السبوتات والحركات، وعكس الحركات هو كارميلو هيز. مباراة جميلة حلوة، تقييمها بالنسبة لإلي كأداء 7/10. لكن هرب كارميلو هيز قبل نهاية المباراة، لحقوا برون ستورمان على السريع خلف الكواليس، فدخلوا البلاد لاين هاجموا سامي زين ودمروا على الحلبة علشان يجي الانقاذ من برون ستورمان وبيهاجم البلاد لاين. لكن كمان البلاد لاين بيقدروا يدمروا زي ما دمروا سامي زين وبيقدروا يسيطروا عليهم، وبتكرر المشهد تبع البلاد لاين تبع كل اسبوع انه هم المسيطرين على الاحداث وهم اللي يدهم العليا موجودة في هاي العداوة. بدخل نيك ألدز على الحلبة بطلب من كيفن أوينز انه رجع الحزام تبع النسر الخاص بكودي رودز الان. بدخل كيفن أوينز وبحكي له هذا اللقب هو كل ما أملك وهاي ما أستحقه حقا، وانت بتعرف ايش اللي بدي اياه، مباراة اعادة على بطولة WWE Undisputed بدون انه ما يغشني حكم، بدي تعطيني مباراة اعادة على اللقب. نيك ألدز بحكي له كيفن رجع اللقب احسن لك، علشان قلت لك لو ما رجعش اللقب
إلي وسلمته راح تتحمل عواقب أفعالك، وهي إنك مش راح تلمس الحلبة هاي مرة ثانية ولا حتى رجليك راح تطأ هاي. نيك ألدز بيطلب من كودي رودز إنه يمشي وإنه راح يحل المشكلة، لكن كودي رودز برفض. فكودي رودز بحكي أنا أتفهم رغبة كيفن أوينز في القيام بكل ما يلزم للوصول للقمة، لكن يا أوينز أنت تجاوزت الحد. أنا أفعل هذا الآن من أجل معجبيني والعائلة وكل من يؤمن فيه، ولسات بقاتل من أجل معلمي ريندي أورتن، ذلك الرجل اللي انت قضيت عليه يا أوينز. نيك ألدز بيعلن رسميا عن أول مباراة في عرض رويال رامبل 2025، وهي مباراة كودي رودز ضد كيفن أوينز على لقب ال Undisputed WWE Championship ومن نوع خاص، وراح تكون مباراة سلالم. بعد هيك كيفن أوينز بتفش نيك ألدز على كودي رودز وبيهاجم كودي رودز في مكان إصابته، وبنتهي عرض سماك داون على هذا المشهد.